فيك هون تشوف بشكل كتير مبسط كيف إنه الأجواء الملاحية بسوريا خالية من أي طيران، بينما الأجواء بكل الدول المحيطة مليء بالطيران من ضمنهم تركيا. طبعا أكيد هذا الشيء بيسعدنا إنه الناس اللي من تحت الأنقاض عم يتم انتشالهم بتركيا، بس كمان نحن سوريا عزيزة علينا، كمان نحن الشعب السوري عزيز علينا، كمان نحن سوريين بالنهاية، وسوريا هي بلدنا، والشعب السوري غالي، الشعب السوري يستحق الحياة، الشعب السوري يستحق على الأقل وقت الأزمات إنه قانون قيصر ينشال عنه، على الأقل وقت الأزمات أنا عم أقول. فهالصورة مؤلمة جدا، هالصورة مزعجة جدا. الشعب السوري قيمته لا تقل عن أي شعب بالمنطقة. الشعب السوري شعب يستحق الحياة، الشعب السوري يستحق المساعدة، الشعب السوري يستحق أنه يعيش مثله مثل أي شعب بالمنطقة.